السلام عليكم ورحمة الله. الاهتزازات أو التفتف والتقطيع أثناء عمل المحرك والسيارة متوقفة أو ما يعرف بالرف آيدلينج هي واحدة من أكثر المشاكل شيوعا في السيارات، حيث تعتبر هذه المشكلة مؤشرا للعديد من المشاكل الأخرى، وقد تتعدد الأسباب التي تؤدي إلى ظهور هذه المشكلة. أما أهم الأعراض التي يمكن ملاحظتها في حالة عمل المحرك بخشونة، ستلاحظ أولا وجود اهتزازات واضطراب وتقطيع في عمل المحرك. قد تلاحظ أيضا وجود أصوات غريبة للمحرك، بالإضافة إلى وجود مشاكل في عداد الRPM مثل تذبذب عداد الRPM أو انخفاض قيمته إلى أقل من 600 دورة في الدقيقة، أو ارتفاع قيمته، حيث أن دورات المحرك يفترض أن تتراوح خلال السرعة الخاملة بحدود 1000 دورة في الدقيقة، ومن المفترض أن يكون المؤشر متزنا ومتسقا. على كل تتعدد الأسباب لهذه المشكلة، ويمكن القول بشكل عام أن أي مشاكل في أنظمة الإشعال أو حقن الوقود أو البلوف أو المكابس أو أي سبب يؤدي إلى حدوث مشاكل في الاحتراق داخل الأسطوانات سيؤدي في النهاية إلى حدوث اهتزازات في المحرك أثناء السرعة الخاملة. أما أهم الأسباب الشائعة لهذه المشكلة التسريبات الفراغية الفاكيوم ليكس. يقصد بالتسريبات الفراغية التسريب في أي مكان بين المحرك وحساس قياس الهواء نتيجة لوجود تشققات أو كسور في الليات أو وجود ليات سائبة، حيث تسمح هذه التشققات بدخول كمية هواء إضافية إلى المحرك دون أن تتم قياس هذه الكمية بواسطة حساس الهواء، ويؤدي ذلك إلى أن تكون كمية الهواء أكبر مما يتشكل خليط هواء وقود فقير نتيجة لخطأ كمبيوتر السيارة بتقدير كمية الوقود التي يتوجب حقنها، مما قد يؤدي إلى حدوث تفكيك في الإشعال المسفير، والذي يعني عدم احتراق الخليط داخل اسطوانة أو أكثر في المحرك، مما ينتج عنه تقطيع واهتزازات في المحرك. التسريبات الفراغية قد تؤدي أيضا إلى مشاكل في تشغيل المحرك وصعوبات عند بدء التشغيل، زيادة نسب الملوثات وخاصة أكاسيد النيتروجين، بالإضافة إلى رصد عدد من أكواد الأعطال وإضاءة لمبة التشيك إنجن، بالإضافة إلى توقف المحرك خلال السرعة الخاملة. وفي حالة الإهمال في إصلاح التسريبات الفراغية من الممكن أن يؤدي ذلك إلى عطل وضرر دائم في المحرك. يجب فحص الخراطيش والليات بعناية، لاحظ وجود تشققات أو كسور أو تقطيع فيها واستبدل الليات التالفة بجديد. كذلك يجب فحص جميع الليات التي تتصل بالتخلخل مثل الليات التي تعمل مع أنظمة الفرامل. البواجي وأسلاك البواجي. تقوم البواجي بتوفير الشرارة اللازمة لاحتراق خليط الهواء والوقود داخل غرف الاحتراق في المحرك. عند عدم مقدرة البواجي على حرق الخليط، سواء لانتهاء العمر الافتراضي للبواجي أو تلفها، سيؤدي ذلك إلى حدوث اهتزازات في المحرك واضطرابات وتفتفة وتقطيع في عمل المحرك أثناء السرعة الخاملة، بالإضافة إلى تغير في صوت المحرك. إذا كانت البواجي سيئة بشكل كبير، سيؤدي ذلك إلى حدوث اهتزازات أيضا أثناء القيادة والتسارع، بالإضافة إلى مشاكل كثيرة من أهمها الضعف في العزم وعدم الاستجابة لدعسة الوقود أثناء التسارع. ومن المهم جدا تغيير البواجي عند حدوث مشاكل بسببها وفحصها بشكل دوري، وينصح عادة بتنظيف البواجي كل 10,000 كيلومتر. ومن المهم جدا عند تغيير البواجي استخدام النوع المناسب حسب المواصفات المنصوص عليها، وينصح بشراء البواجي الأصلية والابتعاد عن الأنواع الرديئة. البخاخات. تعمل البخاخات على حقن الوقود على شكل ذرات تنتشر داخل غرف الاحتراق. في حال اتساخ أو انسداد البخاخات سيؤدي ذلك إلى عدم حقن الكمية المطلوبة من الوقود، مما يؤدي إلى تشكل خليط فقير ينتج عنه مشاكل في الاحتراق، وينتج عنه أيضا اهتزازات واضطراب في عمل المحرك. عادة ما يتراكم الكربون على البخاخات نتيجة جانبية للاحتراق داخل المحرك، حيث يبدأ بالتراكم عبر فترة زمنية طويلة. ومن الأهم الأسباب الأخرى التي تؤدي إلى انسداد البخاخات استخدام وقود سيء وغير نظيف. من أهم أعراض فشل البخاخات ضعف في عزم قدرة المحرك وعدم الاستجابة عند تسارع بطيء، التوقف المفاجئ للمحرك عن العمل أثناء القيادة والسرعة الخاملة، صعوبات عند بداية التشغيل، وارتفاع معدل استهلاك الوقود. أما أهم الإصلاحات المطلوبة فيجب إصلاح وتنظيف البخاخات أو استبدالها في حالات التسريب، حيث يمكن إضافة منظفات البخاخات للوقود لتنظيف البخاخات، مع العلم بأنه ينصح بتنظيف البخاخات بواسطة أجهزة متخصصة لتنظيف البخاخات. فلتر الهواء. اتساخ فلتر الهواء بالشوائب والأغبرة والأتربة يؤدي إلى انسداد الفلتر، مما يؤدي إلى إعاقة مرور الهواء إلى داخل المحرك، وبالتالي ستقل كمية الهواء المتدفقة إلى المحرك، مما يؤدي إلى عمل المحرك بخشونة أثناء السرعة الخاملة، وستظهر الاهتزازات والتقطيع والتفتفة في المحرك. ينصح بتنظيف فلتر الهواء بشكل دوري واستبداله عند الحاجة، عادة على مسافات تتراوح بين 15,000 كيلومتر إلى 30,000 كيلومتر. بلف التبخير BC فالف.
تكمن وظيفة بلف التبخير بسحب الخليط المتسرب إلى كارتير الزيت من الشنابر وإعادته مرة أخرى للمحرك لإعادة احتراقها. بمرور الوقت يمكن أن تحدث انسدادات في البلف، مما يؤدي إلى حدوث انسدادات وعدم عمل، أو قد يحدث فيه تسريب. التسريبات التي تحدث في بلف التبخير يمكن أن تتسبب بتشكل الخليط الفقير وعدم احتراقه داخل الأسطوانات، وقد يؤدي في النهاية إلى عمل المحرك بخشونة أثناء السرعة الخاملة. صمام ال EGR. يقوم صمام ال EGR بإعادة جزء من غازات العادم إلى غرف الاحتراق لتلويث الشحنة المسحوبة، وبالتالي تقليل درجة الحرارة الناتجة من الاحتراق، مما يؤدي إلى تقليل نسب أكاسيد النيتروجين حيث تتشكل عند درجات حرارة عالية جدا. أثناء عمل المحرك والسيارة متوقفة يفترض بأن يكون الصمام مغلقا حتى لا يؤدي إلى تخفيف الشحنة المسحوبة. قد يتعطل الصمام في الوضع المغلق أو يبقى مفتوحا نتيجة لتراكم الكربون بداخله، أو نتيجة لمشاكل كهربائية في الصمامات التي تعمل بالكهرباء. في حال بقاء الصمام مفتوحا طوال الوقت سينتج عن ذلك خليط مخفف ويحدث مشاكل في الاحتراق وينتج عنه خشونة في عمل المحرك. مضخة الوقود. تقوم المضخة بضخ الوقود من الخزان إلى البخاخات. عادة ما تضعف المضخة نتيجة للتقادم في العمر أو حدوث انسدادات فيها. في حالة عدم تلقي المحرك الكمية الكافية من الوقود سيتسبب ذلك في مشاكل في الاحتراق وينتج عنه خشونة واهتزازات في عمل المحرك. أما أهم الحساسات التي قد تتسبب بخشونة المحرك وظهور الأصوات والاهتزازات والتقطيع عند السرعة الخاملة فتشمل حساس الشكمان أو حساس الأكسجين، حيث يعمل حساس الأكسجين على قياس نسبة الأكسجين في العادم، حيث تستخدم وحدة التحكم هذه الإشارة لتعديل نسبة خليط الهواء الوقود بحيث تقترب من الخليط المثالي في الأشواط اللاحقة. عند فشل حساس الأكسجين ستقوم وحدة التحكم بإيقاف إشارة حساس الأكسجين وافتراض قيم بناء على خرائط البيانات المخزنة فيها. هذا الأمر قد يؤدي إلى عمل المحرك تحت خليط غني جدا لفترات طويلة ينتج عنه استهلاك كميات كبيرة من الوقود، أو على العكس تماما قد يعمل المحرك تحت خليط فقير سيتسبب في خشونة المحرك وظهور الاهتزازات والاضطرابات في عمل المحرك. من الحساسات الأخرى التي قد تتسبب بهذه المشكلة أيضا حساس درجة حرارة المحرك، وحساس كمية الهواء المتدفقة للمحرك الماف سنسور، وحساس موضع الخانق TPS. على كل عادة ما يرصد كمبيوتر السيارة أكواد خاصة بهذه الحساسات وسيتسبب بإضاءة لمبة تشيك إنجن. ومن الأسباب الأخرى التي قد تتسبب بخشونة في عمل المحرك أثناء السرعة الخاملة صمام السرعة البطيئة، تسريب الكسكيت أو الوجيه، وجود مشاكل في البوابة الثروتل،